دونك السلام عليكم خوتي. في الدرس ديال لي ليميت في لابارتي الثانيه هي هذه اللي غنشوفوا فيها بعض الخصائص ديال ليميت وبعض الاشكال اللي هما اللي كيتسموا لي فورم انديتيرميني اللي هما الاشكال اللي هما فاش كتكون ديك ليميت اللي هي ما قابلاش غير قابله للحل. دونك ملي كتكون عندنا لي فورم انديتيرميني يعني ما نقدروش نحسبوا ديك الليميت عن طريق التعويض. دونك في ليميت غالبا كيكون عندنا فكنطيحوا بعض المرات ملي كنعوضوا نيشان كنطيحوا في دوك لي فورم انديتيرميني اللي هما خصنا باش ما نطيحوش فيهم خصنا نعرفوهم اشنو هما بعد هاد لي فورم انديتيرميني. اشنو هما هاد لي فورم انديتيرميني؟ هما دوك الكتابه الخاطئه في الرياضيات. دوك لقى ديك الكتابه اللي كتسمى خاطئه في الرياضيات بحالاش بحال زيرو في المقام وبحال شنو بحال عدد سالب في داخل الجذر يعني كاملين هادوك هي كتسمى كتابة خاطئة في الرياضيات. دونك نشوفوا بعض منهم في لي ليميت اللي هما 4 ديال الاشكال غير محدده ديال لي فورم انديتيرميني اللي بالفرنسيه. دونك في اول شكل اللي غيخرج لكم اللي هو فورم انديتيرميني اللي غتشوفوا اللي هو 0 سور 0. دونك هذا شكل غير محدد. دونك ملي كتخرج لكم ملي كتعوضوا في واحد لي ليميت وكيخرج لكم صفر على صفر يعني هذاك راه شكل غير محدد، يعني ديك طريقه التعويض ما خداماش في ديك لا ليميت. شوف الطريقه اخرى اللي غنشوفوهم من بعد بحال لي فاكتوريزاسيون ديال التعميل وديال النشر بزاف ديال القواعد اللي كتستعمل في لي ليميت. دونك ملي كطيح في هاد لا بروميير فورم انديتيرميني دونك هو هذا اللي هو 0 سيغ 0. دونك لا دوزيام فورم دانديتيرميني اللي هو بليس لانفيني على لانفيني. دونك هاد لانفيني على لانفيني اشنو يعني؟ دائما اللي يكون خرج لك تعوض في شي ليميت وخرج لك لانفيني على لانفيني يعني راه دائما هذيك راه شكل غير محدد. يعني سواء كان هنا لا بليس لانفيني على بليس لانفيني راه شكل غير محدد، موان لانفيني مع بليس لانفيني شكل غير محدد، موان لانفيني مع موان لانفيني شكل غير محدد، بليس لانفيني على موان لانفيني راه شكل غير محدد. دونك لانفيني كنعنيو بها سواء بليس لانفيني سواء موان لانفيني. دونك هذا هو لا دوزيام فورم انديتيرميني. دونك في لا تروازيام فورم دانديتيرميني اللي هو 0 فوا لانفيني. ملي كيكون عندنا 0 فوا لانفيني هذاك الشكل غير محدد. دونك هذاك الشكل غير محدد اللي هو فورم انديتيرميني اللي كتكون ملي كيكون عندنا 0 فوا لانفيني سواء دونك قلت لكم لانفيني راه كنعنيو بها سواء بليس لانفيني سواء موان لانفيني. المهم راه اي وحده فيهم راه كتسمى شكل غير محدد. دونك هذه عندنا 3 ديال لي فورم انديتيرميني. خاصنا واحد اخر اللي هو ملي كيكون عندنا لانفيني ناقص لانفيني. دونك ملي كتكون عندنا لانفيني ناقص لانفيني او ناقص لانفيني بليس لانفيني دونك بحال دونك هذا حتى هو كيتسمى الشكل اللي هو غير محدد. دونك هاد 4 ديال الاشكال غير محدده خصكم انكم تعقلوا عليهم مزيان حيت راه ضروري غتبقى ديما تلقاوهم في لي ليميت. دائما في بعض الحالات غتعوضوا غتلقاو بلي هذاك ديك ليميت تعويض راه كيعطيك لا فورم انديتيرميني، وهو باش كتعرف واش تستعمل عمليه التعويض ولا انك تستعمل شي طريقه اخرى. دونك غالبا ملي كتلقى هاد لي فورم انديتيرميني يعني راه داك الطريقه ديال التعويض راه ما خداماش في ديك لا ليميت، يعني غير سير وقلب لك على شي طريقه اخرى باش انك تحل ديك لا ليميت. دونك هادو هما لي فورم انديتيرميني. دونك نكتبوهم لكم هنا مقادين. دونك عندنا صفر سيغ زيرو وعندنا لانفيني على لانفيني وعندنا 0 فوا لانفيني ثم عندنا لانفيني موان لانفيني. دونك هادو هما الاشكال الغير محدده خصكم انكم تعقلوا عليهم مزيان. دونك هذه هي طريقه ديال الشكل غير محدد. دونك في طريقه اخرى ملي كيكون عندنا ملي كتلقاو دابا شي عمليه وكتلقاو واحد العدد على واحد. دونك نعطيو مثال دابا ملي كتلقاو دابا ليميت ديال اكس يؤول الى بليس لا نهايه ديال واحد على اكس.
دونك في هذه الحاله هذه ملي كتعوض كتلقى ليميت ديال اكس طون بليس لانفيني ديال واحد على ملي كتعوض كتلقى ديال بليس لانفيني. وهاد الكتابه هذه دائما راه كتساوي صفر. دونك فيما تلقى واحد العدد على بلس لانفيني راه دائما كيساوي صفر. عقلوا عليها، العدد على لانفيني كيساوي صفر، سواء كاين هنا بليس لانفيني سواء موان لانفيني، راه بحال بحال. دونك غالبا ملي كيكون عندك عدد سيغ لانفيني كيساوي زيرو. فيما تلقى في شي عمليه ولا في شي ليميت عدد على لانفيني راه دائما كيساوي صفر ديريكتومون، كتقول كيساوي صفر وكتكمل العمليه بالحسابيه ديالك. ولكن هذا العدد هذا راك ملي كتلقى واحد العدد على لانفيني راه كيساوي صفر. دونك هادو هما القواعد اللي كاينين في ليميت. دونك هادو هما خصك ترد عليهم البال بزاف. دونك الشكل غير محدد وهذا العدد على لانفيني راه دائما كيساوي صفر، وهذا الشكل غير محدد خصكم انكم تعقلوا عليه مزيان، حيت هو دائما غتبقى ديما طيحوا فيه، وديما غتبقاو تلقاوه في جميع ديال، ماشي جميع ديال الليميت ولكن بعض منهم راه كتعوض غتلقى شكل غير محدد. وغيخصك انك ديك الساعه اشنو ملي كتلقى عدد غير محدد اش كيعني ان هذيك عمليه التعويض راه ما مسلككش في ديك العمليه في ديك الليميت. خصك تقلب على شي طريقه اخرى كيفاش انك تحلها، سواء في الفوكاليزاسيون ولا عفوا سواء التعميل ولا النشر يعني. كاين بزاف ديال الطرق باش اننا نحلو هاد لي ليميت. دونك ملي كتعاود في لا دوزيام غولاسيون في لا دوزيام ميثود، ملي كتكون عندنا ان ليميت سيغ لا فورم على شكل بولينوم. اول طريقه هي هذه. دونك ملي كتكون عندنا ليميت على شكل سيغ لا فورم بولينوم، ملي كتكون عندنا واحد ليميت على شكل بولينوم. اشنا هو بعدا بولينوم؟ اشنا هي؟ راه هي واحد العدد اللي كيكونوا فيها دونك على هذا الشكل هذا. دونك ا دو اكس اس ان بليس بي اس اكس بليس ان موان زان بليس سي اكس ديال ان موان دو الى واحد العدد اللي هو ك. دونك شنو هما بولينوم؟ بولينوم هو ملي كتلقى واحد العدد، هاد الاعداد هادو هاد ا هذا و بي و سي و حتى الك، كتلقاهم انهم شنو؟ ان هاد الاعداد ا و بي و سي راه كينتميو لونسومبل ار. دوك هاد لي كوفيسيونيل المعاملات كتلقاهم خصهم ينتميو لإير. دونك سواء كاين هنا واحد جوج ناقص واحد ناقص، المهم العدد خص كل اللي كاين. وخص هاد الأس هذا ديال لي زيكس خصو يكون دونك ان مع ان موان زان و ان موان دو خصهم يكونوا كينتميو لونسومبل ان. دونك ملي كتلقى واحد العدد او واحد العمليه في هاد لي زيكس هادو والكوفيسيون ديالهم كينتمي لونسومبل ايغ والاس كينتمي لونسومبل ان، يعني هذيك راه سيتين بولينوم. دونك اشنا هي العلاقه ديال اشنا هي لا ريلاسيون اونتر بولينوم اي لي ليميت؟ ملي كتكون عندنا واحد ليميت ديال اكس طون فيغ الى بليس لانفيني ولا ديال شي عدد، دونك على شكل بولينوم. ملي كتكون عندنا دابا على شكل بولينوم، نعطيو مثال بحال دابا عندنا 4 اكس اس 7 بليس جوج اكس اس 2 بليس 5. دونك ملي كتكون عندنا واحد العمليه واحد ليميت على شكل هادي راسها على شكل بولينوم، اشنو عندنا جوج 4 5 يعني راه كينتميو لونسومبل اغ، و7 و جوج وهنا في اكس او صفر رانا راه اكس او صفر. دونك هادو حتى هما كينتميو لونسومبل ان. دونك ملي كتكون عندنا واحد البولينوم مع واحد ليميت على شكل لا بولينوم، دونك شنو كندير؟ ديريكتومون كنمشي كنختارو اكبر. دونك كنختارو داك العدد اللي عنده اكبر اس. دونك اكبر اس عند من كاين هنا عند 7. ملي كنلقاو داك العدد اللي عنده اكبر اس كناخذوه هو والكوفيسيون ديالو والمعامل ديالو
وهذا الشيء الاخر، ما يبقاش كيهمنا. ملي كنعرفوا لا برومي لو غروند بويسون، دونك العدد اللي عنده اكبر اس، يعني كنشدوه، يعني داكشي الاخر يعني ما بقاش كندوه فيه، يعني وكتولي العمليه ديال ليميت ديال اكس طون فيغ بليس لانفيني ديال 4 اكس و 7. دونك هذه هي العمليه. دونك هادشي الاخر كتهملو يعني ما بقاش كيهمك. واشنو كدير هنا؟ دونك ليميت ديال اكس طون فيغ بليس لانفيني ديال 4 فوا اكس لانفيني. دونك اكس الى عوضنا بليس لانفيني وضربناه ودرنا ورفعناه أس 7 راه غيبقى بليس لانفيني، وربعة إلا ضربناها في بليس لانفيني راه كتعطينا بليس لانفيني. دونك هذه هي ليميت ديال هاد الليميت هذا هو بليس لانفيني. دونك باختصار ملي كتكون عندنا واحد ليميت على شكل بولينوم، يعني كنختاروا لا بلي غروند ديال لا بويسونس، دونك العدد اللي عنده اكبر اس. دونك ملي كتكون عندنا عفوا بولينوم كناخدو اكبر اس. دونك هذه هي الطريقه باش كنتعاملوا ملي كتكون عندنا واحد ليميت على شكل بولينوم. دونك كنختاروا اكبر اس وكنحلوا ديك ليميت، وغنشوفوا طرق اخرين اللي ان شاء الله اللي من بعد بحال التعميل والنشر وبزاف ديال الطرق ديال حساب هاد ليميت هذا. وكنتمنى انكم تفهموا هاد الشيء هذا، حيت هو راه هو لا باز ديال هاد الدرس هذا. الا ما فهمتيش هاد الشيء ولا فهمتيش هاد لي فورم انتي تيرميني، حيت في لا بروميير باكالوريا اشنو خصك تعرف اشنو هما ليميت وشنو هما الاشكال غير محدده، وخصك تشوف تشد لا باز ديال ليميت، ولكن ما غاديش تعمقوا فيهم وما غاديش تبقاو تستعملوهم بزاف حتى تانية بكالوريا. ولكن ضروري خصكم تشدوا هادشي من دابا باش ما تلقاوش مشكل في تانية بكالوريا ان شاء الله. وكنتمنى لكم التوفيق والنجاح ان شاء الله.